السلام عليكم خاوتنا، صباح الخير العزاز. بربي ان شاء الله ندير لكم شوية les vidéos. انا حنضرب رحله لبرشلونة، غنوري لكم خاوتي العزاز. هاي gare de Lyon، l'équipage زاونا وبيت عند الباب، رانا داخل هذا بال vélo. هاي راني في باريس، على بالي كاع على بالكم بلي راني عايش في باري، mais quand même نتوما عندكم السخانه، حنا راه الشتي دايرة حاله ما شاء الله. هام les taxis، هيا l'équipe nationale دعمونا بشي تقدروا، ريحوا معايا ب les vidéos حتى نوصل لبرشلونة ان شاء الله. هيا تلاقاو. راني هادي ما تمشيش تعني نكوف بها روحي برك، كيس كان رافد كارطه مدرحه باش نطير بها ومنا نولي بها ولا وصلت سالم، تسمى obligé واحد يكوف روحه. هذا واش نوصي خاوتي، لازم كاع تكوفوا روحتيكم خاوتي. ها toujours تعلم تمشي وحدك ولا انت ومرا باش ما يحبسوكش باباك. هاي نطلعوا منا الفوق، عندي train 6:55، 6:55 العزاز. العزاز ها الناس تستناو الطابلوات برشلونة منا، هاي الناس قاعد تستنى باش تجوز. les TGV هم ليك ال ticket تاعك تحطو، تفتح لك الباب ودخل على ربي، صلاة الاستخارة وتكل على ربي ودعاوي الخير تاع الوالدين. C'est bon، ما نقدرش نصور بزاف بزاف parce que les Français موسوسين، راكم فاهمين، ما نحبش نكثر بزاف. هنا ال ticket يتحط هنايا مع الباب، كي تفتح لك تدخل. Bon لكم الناس زينة، صباح الخير يا وجه الخير، الجيش الحواشي العزاز. Bon كيما قلت لخاوتي، عندي رحله لبرشلونة، حكيتها ما حبيتش نقول la date برك parce que هكذا سرية برك. راح نوري لخاوتي. ريحوا معايا العزاز من partie 1 من باري، من gare du Nord، gare de Lyon. ربي ان شاء الله حتى نوصل برشلونة ان شاء الله. صاي خاوتي، هاي الناس قاعد تسنى تسافر. صاي العزاز ان شاء الله الليلة في اسبانيا ولا كتب ربي. هاي العزاز، هاي هاو الطابلو، هاي تهلاو خوتي العزاز، دعمونا ب les j'aime وشي تقدروا عليه. L'équipe راح نديرو فيها ال ticket تاعنا. Oui chef. Barcelone aussi. Merci monsieur. Merci. هاي l'équipe عدينا الباب الحمد لله. هيا واصلوا معنا الرحلة العزاز، واصلوها معنا. عندنا ال ticket تاعنا 6:55، غير 4 دقائق، لازم واحد يجي شوية بكري. الشتيوه دايرة حاله، 6 سوايع انا برشلونة ان شاء الله. ها ال voiture 18. بابا ندخلوا للداخل باش نوري لخاوتي برك الحالة كيفاش. كالعادة صواره منا نكوف روحي باش نوريكم برك النظافة من هاد العفايس. 93 بلاصة تاعي. ميرسي. ها منومر هنا l'équipe. هاي هنا هنا هاي السنة 93. هاي هنا بلاصتي، هاي صاي l'équipe. نستاليو هنا بربي ان شاء الله. هاي العزاز في الملتقى ان شاء الله، كي نوصل نزيد ندير لكم les vidéos بربي ان شاء الله. هاي تهلاو لي في روحتكم بزاف بزاف. ردوا بالكم على bagage كم، الناس كي تجي هابطة تهبط معاهم حاجة يسرقوكم ولا. يا خوتي انا الحمد لله انا وصلت bien ما شاء الله. صاي هذه هي ساندي ستاسيوني la gare. وشنو ردوا بالكم برك خاوتي لداخل، هذا واش نقدر نقول لكم. بزاف ردوا بالكم بزاف بزاف خاوتي، nationale راهم يطلعوا. هاي ولا عندك شي حاجة مدرحه ولا يخبيها l'équipe، انا هاي ورايا. هاي la gare تاع برشلونه، c'est une station اللي ما يعرفهاش، راكم فاهمين. هاي منا la gare. Les Espagnols bons vivants، ماشي كيما les Français les hypocrites. شفتو خاوتي، الناس زاهية، الناس عايشة. سمعتو خاوتي، هنا كل سهل في اسبانيا، وشنو ما كاتب الله هذا ما كان. هاني نستنى في TGV تاعي، ربي ان شاء الله. المحطة التالية فالنسيا. هاني باش وصل d'attente معايا خاوتي، شوية حوانات وين يبيعوا les الايس كريم و les gâteaux منا وهنا. جولة خفيفة مع خاوتي، وان شاء الله نعود ندير لكم les lives في اسبانيا، ربي يوصلني سالم غاني. هذا ما كان. هايا هاملك les taxis لهنا يا العزاز، négocier ما تخلصش direct، وربي يجيب لي فيها الخير. خاوتنا احبابنا الناس زينه، الحمد لله انا وصلت سلامات كالعاده، مخوف روحي بال bien. هاي برشلونه Sants، هاي الله يجيب لي فيها الخير العزاز. هاي تهلا في روحتكم خاوتي. انا جاي بالمدرحه راهي تحت. هاي خاوتي السلام عليكم. ها العزاز الحمد لله هاني خرجت. هاي لك برشلونه Sants de stazione. هاي خاوتي كاين شوية la police، ال guardia nacional، ردوا بالك كثرتها nacional. وشنو امشوا وحدكم، تلقى لو كان تريح قدامك couvre كاميرا هكذا قريعه، ما ديرش شبهات برك، ما كاش اللي يحبسك هنا، كاش كاع اللي يهضر معاكم. ها يا خاوتي اسبانيا، ها ما كاش سخانه بزاف برشلونه، mais quand même الحمد لله ماهيش باردة كيما باريس. هاي هذه هي برشلونه de Sants. اسبانيا معروفة بالسخانه على كل حال، touristes. نروح نشوف كاش بلاصة نتوضا نصلي فيها، ومن بعد ان شاء الله نكملوا لكم خاوتي الرحلات هنا حتى الى عزاز. هيا كملوا معنا العزاز ودعمونا بشي اللي تقدروا ب j'aime abonnez، ما تبخلوناش. السلام العزاز. واش العزاز كما العادة، الرياضة والعبادة. انا حبس في بلاصة شابه، جاردينه ما شاء الله. Les perruches مديرين حاله، les perroquets. حبست توضيت في robinet bien، صليت الحمد لله، ما كاش لي خرف فيا. هم les perruches، هم les perroquets، كاين كلش. ها الحمام راهو فضل، ها هاو سخون شوية الحالة ما شاء الله الحمد لله. بلا ما نوصي خاوتي، العبادة في الغربة ما تنساوهاش، ربي سبحانه هو اللي يسر الامور، فادعوني استجب لكم. واش خاوتي، هاو جات TGV اللي دينا لفالونس بربي ان شاء الله. هاي الاساس. صحيح خاوتي الاساس. ها شفتوا لي كيف كي نوصل نكمل لكم ان شاء الله، راهي السخانه يا خاوتنا. هاي فالونس ما شاء الله، نظافة. نشوفوا الله يبارك. هذه هي فالنسيا، ماشي كاع ما نوريكم بشوية. انا نستنى نقطعو الطريق، هاي حمراء مليح ما تقدرش تجوز. هنا النظام ماشي كيما فرنسا، شوية شوية. ها صبر، ايوا الله يجيب لي فيها خير خلاص، باش ما يبان صحيبي، ما يحبش يبان كاع يربوا الكلاب. ها يا خوتي انا مع البابا، دوك نعطوا لها ال ticket تما ديرو كيما راكم تشوفوا هنا في التليفون، و c'est bon نجوزو لها ان شاء الله. هاي الناس زينة. ها. انا جزنا والحمد لله. هادو هما الكوارت اللي كاين شي ناس مشبعين دل على جالهم، حنا خادمين غير هكا برك انا عايشين بهم la belle vie. الحمد لله الحمد لله، ربي الستار. هاي الحمد لله خالد انا في الطيارة. Los dispositivos deben permanecer desconectados de las tomas de corriente. نوصي خالتي تكواف تكواف تكواف. واش خاوتنا السلام عليكم. هاي الحمد لله اني وصلنا سالمين لايبيزا. انا في transport. ها ندير لكم فيديو خفيف، الناس ما يحبوش. هم المطارات خوتي ما شاء الله، طيارات bien. هذا مطار تاع ايبيزا. وهذا transport اللي يوصلك من الطيارة، هذا هو اللي يوصلك، فهمتوا خاوتي؟ هاي يا خاوتي العزاز، هاي الخرجه bien صافية وافيه الحمد لله، هانيه والسما صافية، ما كان la police لا والو، تخرج عادي. ها هاي يا خاوتي العزاز الحمد لله، راني خرجت برا، هم les taxis والبيسا وليك راهو جاي، انت ومقدورك. هاو l'aéroport الخرجه bien الحمد لله. هنيني نهنيك، ما ديرش مشاكل، ما تلبسش لبسه محروقة، ما كاش اللي يحبسك، ما كاش اللي يهضر معاك كاع. بالنسبة للبيس اللي يديك من المطار ل sanatorios رقم 9 خاوتي، فهمتوا العزاز؟ هاوليك ما شاء الله. صاي خاوتي العزاز راه يدير 9 اورو. هيا تهلاو العزاز، اي حاجة نشوفها فيها الفايدة لخاوتي ندير لكم عليها فيديو. هام دايرين la chaîne bien، تخلص بلاصتك وتطلع. العزاز انا رايح للبحر، شوفوا ما شاء الله les bus يا يبارك ما شاء الله ما شاء الله، climatisé وكلش. عباكم اسبانيا سخونة بزاف، سخونة بزاف بزاف، الشتا ما عندهمش بزاف البرد، تسمى obligé كلش ب la clim. هام les arrêts، هذا البيس 95. الله يجيب لي فيها الخير لك. واش العزاز واحد البحر يا او الحاج ودبر فيها وحده، وانا مازال يا. بطل العالمي وصول الحراق. هذا وين جيت؟ وصول الحراق، هربنا من البلاد. وصل على سلامتك على سلامتك على سلامتك، كاتر في البلاد هو اللي خلاني نجي. على سلامتك السي سلطان، الله يرحم اللي ماتوا. امين، الله يرحم الحراقه، الله يرحم الحراقه وكاع الشهداء ديال الخبزة. وقال لك اللي فاقوا راحوا واللي بقاو خليهم يجيبوا بهم الصباح. الله يعطيك الخير على الفيديو الراجل. الله يحفظك اخي سلطان. نتمنى خويا في الله، ديما خاوه خاوه، ديما خاوه خاوه، خويا في الله، انما المؤمنون اخوه. اخوه. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الكرش اللي جابك، نعمه التربية. غروب الشمس، غروب الشمس في ايبيزا. ايبيزا، الله يعطيك الخير. سنحرر الاندلس. إيه، تحرر برجالها. برجالها نعم. واش قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ كل زمان ورجاله، ولكل كان واحد الرجال يجوا، ما راناش حنايا، يجوا من بعدنا هما ان شاء الله يحروها. يا تحية الرجال اينما كانوا، يا لو في الفلبين. هذا غير dédicace spéciale راك عارف، هذا ما كنحطوه في اليوتيوب ان شاء الله بلي صح خوتي، وانا انسان نوريكم الحقيقة تاع اوروبا. هذا ما كان خاطي لا سياسة ولا عداوة. واش خوتي، الله غالب مازال ما دبرتش بلاصة انتيك، صبروا تفرج ان شاء الله. صاي هاي بالحجر. نريقلها بالعقل ونفرح خاوتي يا. الله غالب ما نعرفش الناس بزاف لهنا، مانيش في باري، انا حافظه شغل داري يا. هيا تهلا ايبيزا.